السلام عليكم. دي الحلقة الخامسة من تريكات فرنساوي. سألت نفسك ليه احنا بعد با بنختار دو؟ هقول لك يا صديقي. اولا تعالى اعرض لك المثالين دولت عشان الموضوع او الصورة تكون واضحة قدامك. بقول مثلا je n'ai pas d'amis، ما بقولش je n'ai pas des amis. طب ليه؟ اقول لك يا صديقي، je n'ai pas d'amis هنا البا بتساوي زيرو، مفيش حاجة اصلا، وزيرو هنا لا كونتيتي، حاجة عددية. اذا مع العدد بجيب دو ودي ابوستروف. طب انا مش فاهم اكتر، اشرح لي اكتر يا سيف. طب بص يا صديقي، je n'ai pas d'amis ولا je n'ai pas des amis؟ انت اولا كده والوهله الاولى هتقول je n'ai pas des amis عشان هنا امي بلوريال. اقول لك غلط. ليه؟ لان الجمله هنا نفي، والنفي هنا مش مقتصر بس عن النفي، لا هو مقتصر عن البا. البا هنا اللي هو مفيش حاجه اصلا، اذا زيرو، اذا لا كونتيتي حاجه عدديه، فبقول لا كونتيتي دو او دو ابوستروف بلس نو. طب ادي لي اكزامبل تاني كده يا سيف عشان افهمها اكتر واكتر. il a trop de problèmes. il a trop de problèmes. عاوزك في الكومنتات تحلل لي الجمله دي عامله ازاي. il a trop de problèmes. vous avez beaucoup d'argent. vous avez beaucoup d'argent. vous avez beaucoup d'argent. عندك فلوس كتير. très bien très très bien. ما تنساش في اخر الفيديو تعمل لايك سبسكرايب وتجيب لي اكزامبل كتير جدا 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 على القاعده دي. اشوفكم على خير. à plus.